للمغرب مشكله. لا راه موجدين لي قرعه قد هادي في العرض اخويا، قالوا لي. لا اخويا واش انا ودابا بيني وبينك دابا انت دابا انت كتعبير مجازي ما نقولوش عليك انت. دابا واحد الشخص كان في جهنم وخرج مشى للجنه، واش غيفكر يرجع لجهنم؟ ولكن دابا انت هذا راه غلط كبير. راه المغرب، راه المغرب اصاحبي، واش عارف التاريخ ديال المغرب انت ولا تتهضر؟ خويا واش غناكل التاريخ؟ وصاحبي خويا في كاين دابا انت غتاكل التاريخ؟ انا لا غناكل التاريخ. عاصر اقتصاديا، التطبيب مجاني. شريفه على جميع الدول. لا خويا، حتى السعوديه راه شريفه صاحبي، السعوديه مملكه شريفه. هو الاصل انت ما بغيت تنسى الاصل. لا دابا انت دابا غتخالف القران الكريم. اش يقول لك؟ ارض الله واسعه، واسمع، ارض الله واسعه فكلوا من مناكبها واشربوا. خويا العزيز وسالينا، راه ارض الله كلها ديال الله سبحانه وتعالى، ما كاينش. شوف، تفضل تفضل، خذ كريم، خذ كريم، خذ كريم خويا. باش يكون حوار زوين. تفضل. انت هضر وانا نهضر. سير هضر انت الاول اخويا ايوب، خذ الراحه. هضر انت الاول، انت كبر مني. اول لا لا، حاشا والاحترام اخويا العزيز. شوف، مرحبا. لا لا لا، احترام متبادل صديقي. مرحبا، غنشرح لك حبيبي. بالنسبه خويا لهذه الارض اللي حنا فيها، العالم، الارض كنقصد بها امريكا، البرازيل، فرنسا، المغرب، السنغال، الجزائر، هي كامله ارض الله، فين مشيتي غتعيش. هذه اول حاجه. ثاني حاجه خويا العزيز، المغرب باش قصدت بالمغرب جهنم ما قصدتش الارض، كنقصدو هنا النظام، كنقصدو المسؤولين. اما المغرب راه تتبقى بلادنا وكنموتوا عليها وكنغيروا عليها، ومدويانا غير غيره، مضحيين براسنا باش يستافدوا ناس اخرين، ما يطيحوش في ديك l'occasion اللي طحنا فيها حنا، داكشي اللي طحنا فيه حنا ما يطيحوش فيه هما. يعني دوك المسؤولين قرصنا لهم ودنيهم باش يقادوا الوضعيه، فهمتي؟ اما المغرب حنا راه كنبغيوه وكنموتوا عليه والتراب البلاد، داكشي اللي غتقول لي عارفو، ولكن انا ما عنديش مشكل مع المغرب، انا كنموت على المغرب وكنبغي المغرب. باش نقصد جهنم كنقصد هذا النظام، نهار يحيد هذا النظام نجي اخويا بالفرحات عليا، ندير شي مشروع حداك، والله تنكري شي محل حداك وندير انا شي بيعه وشريه ونمشيو ناكل الجامع توانسه. صا اش كاين اكثر من هذا؟ اسمع نشرح لك. تفضل زيد. هضرتي دابا انت، هضرتي على المغرب بانه زوين كذا كذا كذا، متفق معك. النظام انت كنتي مع النظام انت؟ كنت ما كنتش مع النظام، كنت خدام ماشي مع النظام. كنت خدام مع النظام. كنت فهمني، كنت خدام، انا كنت غير بيض، كنت خدام تابع للنظام ماشي مع النظام. تابع النظام. كاين فرق شاسع. مشكله ندوزوها. زيد. ندوزوها. كنت تابع النظام. زين. كنت تابع النظام. زين. مثلا قالوا لك كل الحار بزاف ولا كل الحلاوه بزاف، شنو تاكل؟ لا خويا العزيز، الحار غيدير لي البواسر والحلاوه غدير لي السكر، ما ناكل حتى وحده. انت اللي اختاريتي الحار. لا ودابا عطيني عقلك، ودابا ماشي انا اللي خويا. انت اللي دابا انت وراه من خلال دابا هاد الهضره اللي كتقول انت تؤكد كلامي، غنقول لك علاش. اذا كتقول مثلا نجيك الهضره. زيد، تفضل تفضل، خذ. دابا هذه هي الخلاصه ديالك، انت بحال اختاريتي الحار.